مرحبا وكيف الحال؟ لو كان كل شخص أخذ حبوب الكيتو استفاد، كان لقيت حبوب الكيتو منتشرة في كل مكان، وكان لقيت الفيديو الواحد بنعمل منه 20 كله مدح في حبوب الكيتو. لو كانت حبوب الكيتو اللي بياخدوها بعض الناس اللي هو فيها بيتا هيدروكسي بيودريت مفيدة، كان الكيتو أسهل، الالتزام أسهل، الخروج أصعب، وحتى ممكن تاكل شو ما كان وتضلك في الحالة الكيتونية وتخسر وزن كمان. لو كان كل حدا أخذ هاي الحبوب خسر بوزنه واستفاد بصحته، كان ما شفتوني اليوم بشرح كل هذا الشرح اللي حتعرفوا تفاصيله بعد الفاصل. أكيد أنت بتحضر توقيع صحي مع سمارة وراجعين. وقبل ما نبدأ نحكي عن إيش هي حبوب الكيتو وكيف تتصرف وشو طبيعتها وحتأذيك ولا ما رح تأذيك، حتفيدك ولا رح تضرك، خلينا نفهم إيش يعني كيتونات، كيف تشتغل الكيتونات في الجسم، وبناء عليها رح تفهم أنت لحالك شو تعمل في هذه الحبوب. في البداية الكيتونات أو الحالة الكيتونية هي حالة بدخل فيها جسمك، كنتيجة دخولك للحالة الكيتونية جسمك بيحرق دهونك، وكنتيجة لحرق دهونك بكميات كبيرة الكبد بيحول الفائض من هذا الإنتاج من الدهون إلى أجسام كيتونية بتساعد في تغذية الأجزاء من الجسم اللي بحاجة لطاقة أكثر من إنها تاخذها من الدهون الخام. يعني الكيتونات بتغذي الدماغ، بتغذي العضلات أثناء التمارين الرياضية، بالإضافة لقدرة الدهون على تغذية العضلات، لكن الدماغ ما بتغذى إلا على السكر والكيتونات. عملية دخولك بالكيتو هي اللي بتنتج لك الأجسام الكيتونية، ولا يعني ارتفاع الكيتونات إنها تحفز دخولك الإضافي بالكيتو. يعني لا يعني ارتفاع حرارتك إنك رح تمرض، وإنما مرضك بنتج عنه ارتفاع حرارتك. هيك الفيلم. عشان هيك أخذك لهذه الحبوب لا يعني بأي حال من الأحوال إنه أنت دخلت بالكيتو وإذا حتأثر على جسمك، فإن كان في تأثير حيكون التأثير هو إرسال رسالة لجسمك إنه في كيتونات مبالغ فيها، فيا جسم أوقف إنتاج المزيد من الدهون، أوقف الحرق، غير إنك أنت أوقفت الصيام. في بداية حلقتنا لليوم أنا حكيت لكم تفاصيل كثيرة عن موضوع الكيتونات والحالة الكيتونية في كتابي اللي راح يصدر قريبا في 22/9، فإن شاء الله بتستمتعوا بقراءته من الجلدة إلى الجلدة. بنشوفكم إن شاء الله. بس بداية حلقتنا لليوم قبل ما نبلش نحكي بالتفاصيل الحلقة، أكيد انضم للقناة، اعمل اشتراك، اعمل لايك، جيب ورقة وقلم عشان تسجل التفاصيل. خلينا نرجع للحبوب ونشوف متى الوقت السيء والأسوأ لأخذ هذه الحبوب. بس عشان تعرف قبل ما نبلش نحكي عن هذا الموضوع، هذه الحبوب عبارة عن أملاح للأجسام الكيتونية، وإذا تسميها هي في نوعين. النوع الأول بنسميه دي بيتا هيدروكسي بيودريت، بينما النوع الثاني البيتا هيدروكسي بيودريت. هو من نفس المركب الأول هاد، بينما المركب الأول هاد هو نفس المركب واحد مراية للثاني، فإذا كانت الهيدروجين هون بكون الهيدروجين هون، يعني عكس المربع، كأنك جايب مراية وعم تتفرج على حالك في المراية. المركب الأول اللي هو الدي بيتا هيدروكسي بيوتريت هو موجود في جسمك، ولما بيصنع جسمك الكيتونات بيصنع هذا المركب. لما بتاخده مصنع من خلال حبوب ما بيقدروا يصنعوا المركب الرئيسي، أو بالأحرى بيصنعوا المركبين بس بكون على شكل أملاح في مركب والمرآة تبعته، المركب والمرآة تبعته. يعني عم تاخذ مركب ما مش مدروس تأثيره على جسمك، وانت فقر التجارب الأول. فإذا كنت خايف من مطعوم كورونا فليش بتاخذ حبة مش مدروسة؟ لسه مطعوم كورونا مدروس. على كل، إيش هي أسوأ الأوقات لاستهلاك هذه الحبوب؟ أول هذه الظروف السيئة أنك تستهلك فيها الحبوب الكيتو لما بدك تكون تخسر بالوزن. عادة اللي بيستخدموا هذه الحبوب هم الأشخاص اللي بدهم يخسروا الوزن. عزيزي، أنت كنوع من الدفاع في جسمك، ارتفاع الكيتونات بالنهاية ممكن يعمل إشي اسمه كيتو أسيدوسيس، وهذه الحالة ممكن تزيد حمضية الدم، وبالتالي يدخل الجسم في الشخص في غيبوبة لا سمح الله. عادة بتصير عند الأشخاص المصابين بالسكري النوع الأول إذا ما أخذوا إنسولين. الأشخاص العاديين زيي وزيك اللي ما بياخذوا هاي الحبوب مستحيل يوصلوا لهي الحالة. إذا أنت أخذت هذه الحبوب جسمك كنوع من الأمان، لأنك أخذتها بكميات كبيرة عن طريق الفم،
جسمك بوقف إنتاج الكيتونات حتى يمنع وصولك لحالة الكيتو أسيدوسيس. وبالتالي أنت لأنك أخذت هذه الحبوب أوقفت حرق الدهون حرفياً، وبالتالي منعت حالك من فرصة النزول بالوزن، ضيعت فلوسك وقتك، ومنيح إذا ما ضيعت معاها صحتك. النوع الثاني من الأشخاص اللي ما لازم ياخذوا هذه الحبوب، الأشخاص اللي بيعملوا صيام متقطع. صيامك المتقطع هو حالة أنت بتحاول تخلي الجسم يستخدم الطاقة من جسمك أنت عشان يحرق المزيد من الطاقة على شكل دهون. لما أنت بتاخذ هذه الحبوب أول إشي أنت بتكسر الصيام المتقطع، فبالتالي أوقفت الصيام المتقطع وبطلت تستفيد من الفوائد العلاجية. الشغلة الثانية إنه بيزيد هذه الحبوب من موضوع الجفاف وبتلخبط لك الأملاح، فممكن تكون هلاك الكلى عندك بسبب تناول هذه الحبوب. يعني خلينا نوضح لك كيف ممكن تهلك لك هاي الحبة الكلى لأنك صايم. الصيام بيقلل من كمية الأكل اللي أنت بتاكله اللي بيحتوي على المي، وبالتالي ممكن تكون أكثر عرضة للجفاف أثناء الصيام. وإذا بتشرب مي بدون أملاح بتفقد أملاح إضافية بالتعرق. إذا كانت الدنيا شوب وإنت صايم وأخذت هذه الأملاح بيزداد عندك الكيتونات، ولأنك أساساً بالحالة الكيتونية اللي بطبيعتها مدرة للبول بيصير إدرار البول عندك أكثر. مش بس عشان الحالة الكيتونية بتدر بول، عشان تتخلص من الأجسام الكيتونية الزيادة اللي أنت أخذتها عن طريق الحبوب. هذا بيعمل لك جفاف إضافي. لا تنسى إنه هذه الحبوب عبارة عن أملاح بوتاسيوم كالسيوم ومغنيسيوم. هذه الأملاح اللي أنت رح تاخدها وبس تستهلكها ممكن تسحب السوائل من جسمك للقولون وتزيد عملية إخراجك في الحمام، وممكن تسبب لك إسهال، وهذا الإسهال بحد ذاته بيزيد الجفاف. كل هذا الجفاف اللي بيصير بترافق معه خربطة في المعادن نتيجة الإسهال وكثرة التبول، فبالتالي ممكن يعمل لك مشكلة في اضطرابات عضلة القلب. وإذا انخفض الضغط عندك مع الجفاف عبارة عن هلاك للكلى. النوع الثالث من الأشخاص الناس اللي بيمارسوا التمارين الرياضية اللي بتحتاج لكمية كبيرة من الطاقة على شكل سكر، زي الأشخاص اللي بيمارسوا تمارين المقاومة، الحديد، أو تمارين الهيت تريننج، تمارين الرياضة السريعة جدا واللي بدها مجهود رياضي عالي. الأشخاص اللي بيمارسوا تمارين الانديورنس أساسا هدول مو بحاجة لطاقة غير دهونهم والكيتونات. يعني أنا لو دخلوا تمر في التمرين بيرفعوا قيمة التمرين بكمية مضاعفة بدون ما ياخذوا الحبوب. لكن الأشخاص اللي بيعملوا تمارين المقاومة أساساً تمرينهم قصير وبيعتمد اعتماد أساسي على السكر. فوين المنطق أني أنا أجبر جسمي يتحول من حرق السكر اللي أنا بدي أتخلص منه أساساً في الجسم لا حرق الكيتونات في تمرين هو بأساسه مصمم كي يحرق السكر؟ هدول الأشخاص ما لازم يعملوا. معلومة على الهامش: تعد عملية الجلايكوجينوليسيس من العمليات الأساسية لتوفير السكر في الدم أثناء عمليات الصيام. من خلال هذه العملية اللي بتتم في الكبد، بيقوم الكبد بتحطيم جزيئات الجلايكوجين وتحويلها إلى جزيئات صغيرة تدعى الجلوكوز، وهي سكر الدم اللي بترفع كمية السكر في الدم حتى توفر لك الطاقة أثناء التمرينات الرياضية المختلفة وأثناء الصيام. عند الأشخاص المصابين بمرض السكري النوع الثاني ومرض السكري النوع الأول بيرتفع عندهم الكفاءة في هذه العملية وبتصير أسرع من المعتاد، وهذا السبب الأساسي اللي بيخلي هدول الأشخاص عندهم سكر الصايم دائما مرتفع عن الأشخاص الأصحاء. لما أنت بتدخل في الحالة الكيتونية بتقوم الحالة الكيتونية بتخفيض إنتاج الجلايكوجين، وبالتالي تضمن قراءات صحية أقل للأشخاص أثناء وجودهم بالكيتو. فبغض النظر انك ما بتاكل سكر اثناء الحمية الكيتونية، وجودك بالحالة الكيتونية بضمن بقائك، بضمن انخفاض قراءات السكر. عشان هيك مرضى السكري لازم يكونوا في الكيتو. اما الظرف الرابع اللي ما لازم باي حال من الاحوال تاخذ هذه الحبوب، لما يكون توتر عندك واجهاد. عزيز، لما يكون عندك توتر رح يصير عندك مجموعة من الظواهر. اول اشي ارتفاع الكورتيزون وارتفاع الادرينالين. ارتفاع الادرينالين بيرفع الضغط عندك في الدم، وارتفاع الكورتيزون بيحبس لك سوائل. بكل الحالات الكورتيزون لحاله رح يرفع لك كمان السكر وليحبس سوائل كمان. هاي العملية من ارتفاع الضغط واحتباس السوائل هي اللي حتثبت لك وزنك. فأخذك لهذه الحبوب ما رح يحل مشكلتك ولا رح يحرك لك ميزانك، وإنما إنك تقلل التوتر. بل بالعكس، أخذك لهذه الحبوب اللي هي بشكل أساسي أملاح رح يزيد من احتباس السوائل، وبالتالي زيادة من ارتفاع ضغط الدم عندك وزيادة من التوتر، وبالتالي زيادة من ثبات الوزن.
وإذا كان أصلا ضغطك عالي قد يؤدي إلى مشاكل في الكلى، فدير بالك من استخدامها في هذا الوقت. وما لازم تأخذ هذه الحبوب إلا وإنت متأكد إنه ما عندك الظرف الخامس. إذا ما كان عندك التهابات، إذا كان عندك أنت التهاب فيروسي أو التهاب بكتيري، فجسمك بأمس الحاجة لجهاز المناعة حتى يعمل التهابات في المناطق المصابة، وهي طريقة من الطرق المناعة للدلالة على مكان الالتهاب، مكان الورم، حتى جهاز المناعة يهجم عليه ويقوض حركة هذا البكتيريا أو الفيروس المنتشر في هذه المنطقة. الحالة الكيتونية بطبيعتها بتقلل الالتهابات في الجسم، وهذا بيرفع المناعة بشكل عام عند الإنسان وبيريحه، لكن هذا لا يوقف جهاز المناعة عن الصد المشاكل الموجودة. بس لما أنت بتاخد حبوب الكيتو المليانة في الكيتونات واللي بتخفض الالتهابات عندك بالجسم، وأنت غالبا أخذتها لأنه عندك مشكلة في اتباعك بالحمية بالأساس، فالمرض عم بيرفع لك السكر، عم تاخد مع السكر كيتونات، الكيتونات بتقلل الالتهابات، وتطبيقك الخاطئ بياخد سكر إضافي، فأنت بكل بساطة عم تعطي وقود للبكتيريا كي تزداد شراسة وبتشل جهاز المناعة عندك، فبالتالي قد تؤثر سلبا على صحتك وعافيتك، وقد تؤثر على حياتك إذا كان الالتهاب من الالتهابات الخطرة. طب إذا كل هذه الحالات اللي سبق ذكرناها ما بتقدر تاخذ هاي الحبوب، مين ضل ياخذها؟ طبعا في حسب الدراسات اللي ممكن يستفيدوا منها هم الأشخاص اللي ما بيلتزموا بالحمية الكيتونية ولا الصيام المتقطع، يعني الأشخاص اللي بيلتهموا السكر وبياخذوا السكر. هدول الأشخاص إذا أعطيتهم كيتونات بترفع الكيتونات، بتقلل الالتهابات عندهم بالجسم، بالإضافة أنه بتقلل إنتاج السكر في الكبد، وبالتالي بتنخفض قراءات السكر شوي. لكن هل بتحل المشكلة؟ طبعا لا. بالإضافة أنه بعض الحالات السرطانية بوصفوا لها البيتا هيدروكسي بيوتريت الصناعي على أساس ترفع الكيتونات، لأن الكيتونات بطبيعتها سامة للخلايا السرطانية، لكن هذا غير مثبت علميا. والشغلة الثانية أنه ممكن بطريقة أسهل وأكثر طبيعية ترفع الكيتونات بسرعة بدون ما تأثر على صحتك إلا إيجابا، من خلال زيت جوز الهند أو الMCT أويل اللي بدخل مباشرة للوعاء الناقل أو الشريان الناقل اللي هو بمد بين الأمعاء والكبد، وهذا الأخير اللي هو هذا الزيت بتحول مباشرة لأجسام كيتونية في الكبد، مباشرة بيرفع قيمة الكيتونات في الدم، لكن بيكسر لك صيامك. هي سعرات كان المفروض تحرقها من دهونك مش إنك تستهلكها. طالما الموضوع مش طبي ما في داعي تاخذ إشي يرفع لك الكيتونات، صوم واعمل رياضة، هي أفضل طريقة لخسارة الوزن. طبعا معلومات إضافية عن الكيتو وعن طريقة استخدام الحميات العلاجية في الشفاء إن شاء الله موجودة في كتابي اللي رح يصدر في 22/9، بدعوكم لاقتنائه لأنه هو عبارة عن مرجع لكل شخص بده يطبق الكيتو ويعلم الكيتو، أو على الأقل يتنور عن الكيتو. بشوفكم إذا شفتوا المعلومات في الحلقة مفيدة، أكيد لا تبخل لغيرك بالشير، فنشر المعلومة أكيد خير، وما تبخل على حالك بأنك تنضم للقناة وتكبس على شارة الجرس، لأنه حتى يجيك إشعارات كل ما يخطر على بالي فكرة مفيدة لك. وأكيد ما تبخل علينا انك تعملنا لايك، فإحنا بتشجيعك بنستمر. وبدعوكم تنضموا لعالمنا الرائع على الفيسبوك عالم سمارس كيتو أند فاستنج بلانت، بتقدروا تتابعوني على الانستغرام والسناب شات، وتقدروا تقرأوا مقالاتي في موقع إلكتروني www.samarasketolife.com. بشوفكم بالحلقات الجاي، وبأمان الله، مع السلامة.